لم أرى مثلها من قبل. تعرفي على الطاووس الهندي، الطائر الملكي الذي يعتبر الطائر الوطني للهند منذ عام 1963، لكن اسمه الحقيقي يشير للذكر فقط. الأنثى تسمى الطاووسة، وصغيرهم يدعى الطاووس الصغير. ريشه لا يحتوي أي صبغة زرقاء حقيقية، بل يعكس الضوء بطريقة فيزيائية تسمى الألوان الهيكلية. والأغرب لا يولد الذكر بريشه الفخم، بل يبدأ في النمو عند عمر 3 سنوات. واو، كأنه بطل خارق. هو فعلا كذلك، يستطيع صيد